أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر۔ عزیز دوستو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج میں روحانی ہر مسائل کے ساتھ ایک بہترین مجرب عمل لے کر حاضر خدمت ہوا ہوں۔ اکثر دیکھا گیا ہے ہر گھر کے اندر ہر فرد کے ساتھ کچھ نیگیٹیوی موجود ہے، کچھ گندے اثرات، برے اثرات موجود ہیں۔ بعض دفعہ یہ بھی دیکھا گیا ہے کچھ لوگوں کے اوپر شرارتی قسم کے لوگ سحر، جادو، بد اثرات کرا دیتے ہیں۔ ان کو ہر طرح کی بندش لگ جاتی ہے، ان کے ہر مسائل میں رکاوٹ آ جاتی ہے، ان کے ہر روحانی مسائل جو ہیں ان کے ساتھ درپیش ہوتے ہیں۔ اسی طریقے سے ان کا توڑ کرنے کے لیے ایک مجرب المجرب دم لے کر حاضر خدمت ہوا ہوں۔ دوستو، آپ نے اس دم کو دائیں کان کے ساتھ لگا کر سننا ہے، اور اس طریقے سے جب میں نے جہاں پر پھونک مارنی ہے آپ نے بھی اپنے اوپر پھونک لگا دینی ہے، اور اسی طریقے سے آپ نے اپنے آگے آدھا گلاس یا ایک گلاس پانی کا رکھ لینا ہے۔ اس کے اندر بھی ساتھ آپ دم کرتے جائیں گے، پھونک مارتے جائیں گے، جس طرح میں ویڈیو کے اندر پھونک ماروں گا۔ انشاءاللہ تعالی آپ نے اس پانی کو گھر کے سب افراد نے مل کر پینا ہے، اور منہ کے اوپر تھوڑے تھوڑے کر کے چھینٹے بھی لگانے ہیں، اور جسم پر بھی مل دینا ہے۔ اگر گھر میں اسی طرح کی نیگیٹیوی موجود ہے، شیطانی اثرات موجود ہیں، تو پھر اس پانی کو آپ نے پینا بھی ہے، اور گھر کے سارے کونوں کے اندر، کمرے کے جو کونے ہیں ان کے اندر بھی آپ نے دیوار کے ساتھ چھینٹے لگا دینے ہیں، تاکہ یہ گندے برے اثرات یہاں سے نکل کر بھاگ جائیں، اللہ تعالیٰ کی رحمت کا نزول ہو۔ یہ ویڈیو ان دوستوں کے لیے ہے جو کہ اس معاملات میں بڑے برے طریقے سے پھنسے ہوئے ہیں، پریشان ہیں، ان کو ختم کے لیے یہ عمل لے کر حاضر خدمت ہوا ہوں۔ دوستو، اس عمل کو آپ نے دن میں 3 مرتبہ سننا ہوگا، اور دائیں کان کے ساتھ لگا کر سننا ہے، اور ساتھ ساتھ پھونک بھی مارنی ہے۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین آمین آمین۔ الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، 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 ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ اعیذ نفسی باللہ العلی العظیم، نصر من اللہ و فتح قریب۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، الف لام میم، الف لام میم، الف لام میم، ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاة ومما رزقناہم ینفقون
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم أعيذ نفسي بالله العلي العظيم نصر من الله وفتح قريب وبحق آية صم بكم عمي فهم لا يرجون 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 صم بكم عمي فهم لا يرجعون أعيذ نفسي بالله العلي العظيم نصر من الله وفتح قريب وبحق آية وإذا بطشتم جبارين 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 أعيذ نفسي بالله العلي العظيم نصر من الله وفتح قريب وبحق إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد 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 أعيذ نفسي بالله العلي العظيم نصر من الله وفتح قريب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وخلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما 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 ولا يؤوده حفظهما
ولا يؤوده حفظهما ولا يؤود حفظهما ولا يؤوده حفظهما ولا يؤوده حفظهما ولا يؤود حفظهما ولا يؤود حفظهما ولا يؤود حفظهما ولا يؤوده حفظهما ولا يؤوده حفظهما ولا يؤود حفظهما ولا يؤود حفظهما ولا يؤود حفظهما ولا يؤوده حفظهما ولا يؤود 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 حفظهما ولا يؤوده حفظهما ولا يؤوده حفظهما ولا يؤود حفظهما ولا يؤود حفظهما ولا يؤود حفظهما ولا يؤود حفظهما ولا يؤوده حفظهما ولا يؤود حفظهما ولا يؤود حفظهما ولا يؤود حفظهما ولا يؤوده حفظهما ولا يؤود حفظهما ولا يؤوده حفظهما ولا يؤود حفظهما ولا يؤود حفظهما ولا يؤوده حفظهما ولا يؤود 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 حفظهما ولا يؤوده حفظهما ولا يؤوده حفظهما ولا يؤود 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 حفظهما ولا يؤوده حفظهما ولا يؤوده حفظهما ولا يؤود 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 حفظهما ولا يؤوده حفظهما ولا يؤود حفظهما ولا يؤود حفظهما ولا يؤود حفظهما ولا يؤود حفظهما ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أعيذ نفسي بالله العلي العظيم. نصر من الله وفتح قريب. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا لا تحمل علينا إصرا كما حملته للذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين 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 فانصرنا على القوم الكافرين. أعيذ نفسي بالله العلي العظيم. نصر من الله وفتح قريب. ألف لام ميم ألف لام ميم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد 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 والله عزيز ذو انتقام. أعيذ نفسي بالله العلي العظيم. نصر من الله وفتح قريب. وبحق آية فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله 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 عمل المفسدين. أعيذ نفسي بالله العلي العظيم. نصر من الله وفتح قريب.
قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى والق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد الساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى والق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد الساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى والق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد الساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. أعيذ نفسي بالله العلي العظيم نصرا من الله وفتح قريب. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أعيذ نفسي بالله العلي العظيم نصرا من الله وفتح قريب. واسقى فاسفا فزاجرات زجرا فتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض ما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملائكة ولا يقذفون من كل جار دحورا ولا مذاب واصب إلا من خاطب الخاطبة أتباع شهاب ثاقب. فاستفتي من شد خلقا من خلقنا إنا خلقناه من طين لازب. أعيذ نفسي بالله العلي العظيم نصر من الله وفتح قريب. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا. أعيذ نفسي بالله العلي العظيم نصر من الله وفتح قريب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس من شر الوسواس الخناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أعيذ نفسي بالله العلي العظيم نصر من الله وفتح قريب. وبحق آية كل من عليها فان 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 كل من عليها فان
कुल्लु मन अलैहा फ़ान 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 वबिहक़्क़ि आयत कुन फ़यकून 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 कुन फ़यकून